دي بحة لسه مطلعة اول امبارح. انا خايفة اخش لها والله عشان بتعد. خايفة اخش لها عشان بتعد. قلت اما اخلص تحتها كده واروق لها الحتة عشان خاطر ايه. انا جيت اخدهم من تحتها كانت هتعضني. رحت انا جاية سايباها. هي الحتة اصلا مفيش فيها حاجة عشان كان في طيور هنا بس انا شلتها زمان ووريتكم الطيور الناحية التانية يعني. قلت ان انا اجيبهم هنا يومين بس كده ايه على ما اكبرهم شويه وبعد كده ان شاء الله احطهم في التقفيص. واصلا التقفيصه اصلا بايظه هنعملها ان شاء الله باذن الله. ربنا يصلح الحال ان شاء الله. ادي البطه اهي. بسم الله الرحمن الرحيم. انا خايفه اقرب ليها عشان بتعد. دي مش البيض كله يا جماعه. دي ايه البيض كان كتير. اللهم صل على النبي الله اكبر. البيض كان كتير بس ايه ما طلعش كله عشان اصلا الجو حر وكل شويه تقوم تستحمى وتنام على البيض. هي ايه باظت البيض يعني. بس دي اللي ربنا ايه قسم بيه. دي الرزق بقى اللي ربنا رزقهوني. الحمد لله على كل حال. الحمد لله. نصلي على النبي. دي بحة ايه كانت بتجيب عندنا كذا مره يعني مش اول مره. كان عندي بطل برضو قبل كده كانت مطلعه لها 40 من بحة الحمد لله. اللهم صل على النبي. اللي هم كانوا فايدين منهم اللي انا صورتهم في الفيديو التاني. في الفيديو التلات التانيين دول. دي بقيتهم كنت بقى يعني نصهم هم صغيرين وسبت ايه شويه منهم. بس اللهم صل على النبي يعني ايه سلالتهم حلوه. البط دي سلالته حلوه عشان الذكر اصلا مخلط بلد على ايه مسكوه. اما الواحد يسيب البط الصغير يتربى مع امه زي كده يعني يبقى يوم ب10. اللهم صل على النبي يعني. والله انا كنت خايفه ان انا ايه يعني اخش اخدها. قلت لها الاكل من بعيد بدري. امبارح جريت ورايا وعدتني من ايدي. انا كده خلصت كنيس عندها. يلا تعالى مكانك يلا. هي خايفه مفكراني ان انا هاخدها. يلا تعالى. يلا تعالى امشي.